يعني نطق يعني نطق creeper، لازم نطق creeper، فهمت؟ تعال وينك فيه؟ بعدين. وينك انت؟ هنا هنا هنا. اول ما ارمي ال potion هذا افتح الباب و اصبر. اصبر اصبر. اول ما ارمي ال potion. potion وش بيكون؟ Strength. افتح الباب بس لا تدخل، لانه مو كلهم بيقدرون يطلعون ترى، فهمت؟ بس قاعدين يرسبنون، احنا بنقعد كذا طول ما عليك، خلي نفضي بس طيب، شوي ونفقع ندخل، عطني فهمت؟ Strength. يلا جاهز؟ جاهز. يلا افتح الباب. هذا صار عنده strength بعد spider. ها. ها يلا بتدخل ولا تدخل ولا ادخل؟ يلا ادخل، كل واحد فينا انا يدخل. بدخل. لمس عندي بيت، لمس. ما عليك ما عليك، انا قاعد اذبحهم، قاعد اذبحهم هنا. صار هذا، يلا هذا XP سباي، XP farm، يلا. Farm. خلاص وخر وخر من قدام. جا creeper. ولعت، انا ولعت. ابغاه يتفجر انا ال creeper. الله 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 الله، صار يتفجر هنا هو اهم شيء. ايش تبي احسن من ذا ال XP farm؟ خاف اضربك بالغلط. طيب لازم واحد فينا يدخل، يا انا يا انت، انت بال creeper. بدخل الحين انا بدخل. اوه ولعت ولعت. طلع creeper، طلع creeper. لا يتفجر. خلاص ذبحته ذبحته. اقول كأنه سوينا جبنا العيد. ما عليك ما عليك ما عليك، ازالها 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 يا ابراهيم. والله حتى ال enderman طقيته. دخلت؟ يا ابوي دخلت يا حبيبي، انطقيت طق مو بصاحي. انا مولع. انا بموت، انا بموت، مت انا. انا بموت بعد شكلي. انا مت. انا مولع وشكلي خلاص. خلاص، خلاص. ايش ذا؟ وين وداني ذا؟ ليش كذا وديني؟ Okay. اوه رسبني وسطهم. كويس اني حطيت اشياء في الصندوق. مت مت مت. مت مرة ثانية؟ حقت الزومبي. Okay مضبوط. لا اصدق مكان جيد. انا وين استنى. انت قاعد hard. انت وين بعيد صح؟ انا جايك الحين، انا الحين جاي. بس Okay. ليتني سامع كلامك وما اخذ اكثر من bow. تدري انا ماني باخذ معي ولا شيء. ليه؟ انا اخذت معي اشياء. بلبس درع وسيف. بس؟ بس. عشان لو مت ما اتحسف. اي. بروح بشوف اغراضي الحين. تلقى creeper فجر امها يا رجال. قايل لك عشان كذا المفروض انه يكون معنا pick نكسر فيها ال spawners. ما يصير تكسر spawner. مين قال لك ما يصير؟ شو ما يصير؟ وجع وجع وجع. ما اقدر انام. Okay. اكيد يصير، شو ما يصير؟ والله يا رجال طقيت كل شيء، حتى ال enderman طقيته. انا بحاول اروح اخذ ال chest اللي فوق واشوف ايش فيه. اتوقع فيه lever، اتوقع عشان تفتح الباب الثاني. دقيقة. قاعد اركض. او اغراضي موجودة. اسوي strength مرة ثانية. مشكلتي مولع. تدري ايش مشكلتك الاكبر من هذه يا ابراهيم؟ انك اني ماني شو اللي بقادر أطلع تفجر؟ فوق. في شيء تفجر. من اللي تفجر؟ ما ادري ما ادري، بس انا قاعد احاول اطلع فوق وانا مولع وبموت بعد. خلاص مت. هذا في knockback، fire aspect، bane of، ايش ابغى في bane of ارب ما ادري ايش اسمه ذا. مت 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 مرة ثانية. ما عندي درع، ما عندي ولا شيء. كمان ال blaze ذبحني. انا جايك يا ابراهيم، جايك يا ابراهيم. حاطين اثنين زومبي بعد. عندك شموع؟ لا والله ما عندي. والله تصدق فضى المكان جوا، يعني مو فضى بس قصدي يعني صار ارحم شوي. ال blaze مشكلة، ال blaze. انا ايش قايل لك قبل؟ قايل لك يبغانا وجع وجع. اوه قاعدين يرسمون. انا ما عندي اكل، انا احتاج اكل. انا احتاج اكل، انا بموت اصلا الحين. تحتاج باقي نص اكل. قلب تدري؟ تحتاج اكل. حاشرني زومبي في زاوية قاعد باللحم حق الزومبي. طيب ابغى اروح اخذ اغراضي انا يا اخي، ما يصير كذا. اتوقع راحت اغراضي خلاص بحه. والله شكلها بحه. وتهقى يعني؟ والله شكل. اوه رقص من زومبي. احتاج اكل، احتاج اكل، انا ما اقدر كذا. انا قاعد اذبح الزومبي واذبحهم بلحمهم واكله. والله قاعد كذا. يعني انت بالعربي زومبي، يعني لو جينا حسبناها شوي انت زومبي يعني. يعني اذكر تقريبا. اذكر انه كان في اكل هنا يا اخي، بس ما ادري وينه. هذه bone يا حيوان. هوه. حاشره في زاويه. creeper تفجر علي، الله يلعنه. اغراضنا راحت، الله ياخذهم. اصبر اصبر، انا اتذكر اني كنت اطبخ بطاطس هنا، اصبر. تعال، انا ابغى اكل. عاد تعال للمدينة الصغيرة، القرية، تعال للقرية، يمكن تلقى اكل، ترى ما اضمن لك بس يمكن. الزبده، اخذت اغراض والحين برجع بسرعه. انت مت؟ انا ما مت، لا لا، ما مت. في اغراض لقيتها في الطريق اخذتها. ما مت، مو انا، مو باغراضي. والله الظاهر اجل اغراضي، زين، احسن مو ولا شيء. لا، اغراضك يا اخي. وشو؟ هذا في شو اسمه، في درع ملفل. في ايش؟ في درع ملفل، انا ما لفلت دروعي. الظاهر حقي اجل. زين، في سيف. حلال حلال عليك يا ابراهيم، حلال عليك. والله حلال ولا حرام، باخذهم باخذهم. شوف الحقير. ما في حل يعني. ليه يعني؟ يمكن كنت اقول لك لا، ما اسمح لك يعني. والله انا اسف جدا، تسمح لي ما تسمح ايش لي ما هي دعوة؟ مشكلتي هذه. اصدقاء حنا الحين. اصدقاء لين يجي creeper واخوان بيننا في ويخرب كل ال map شيء. وذا. خذ لك انفجار creeper. وين تفجر؟ ابي انحاش، ابي انحاش، ابي انحاش. انا ابغى ادخل، انا ابغى ادخل جوا، ما يصلح كذا ترى. ما يمدي، اول ما ادخل اموت. يا ابوي في اغراض جوا ابغاها، وش اللي ما يمدي؟ والله ما وايد لي دخل. اغراض، دخلت كل شوي ادخل واخذ شيء. ما لي دخل، ابغى اغراضي انا يا ابوي. خلى ال creeper يتفجر زي ما يبي يتفجر. طيب، اخذنا اللي نقدر ناخذه. او ترى على فكره ال creepers اللي كانوا جوا فجروا شوية spawner ات، تدري ولا لا؟ هم اي صح، خدمونا شويه. هو لحم زومبي، الله وناسه. خليه يتفجر، خليه يتفجر، كفو بس. ليه؟ بس خله يا اخوي يطيح لنا على الاقل ال lever ولا. اوه ابراهيم. وشو، اخذت ال lever؟ لا لا، شوف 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 الحركة اللي بيسويها. ما اخذت ال lever، بس شوف الحركة اللي بيسويها. زين، اسمع اسمع، اوه فجر واحد ثاني. spider، spider كلب، spider كلب. اغراضي وينها؟ اغراضي اختفت. هنا هنا. لا. موجودة وراك. لا لا، ال creeper بيتفجر، لا، كفو، فجروا كلهم، تفجروا موت ال creeper، تكفر على امك. يا لا، 20 creeper بيتفجر في نفس الوقت. خلي يتفجرون، خلي يتفجرون. لا، بموت. ابراهيم سوى وين قاعد؟ انا ما ادري، انا ما ترى ما قادرين يشوفوني، تدري؟ ما ادري ليه. انا بحاول اطلع فوق. انا ما ادري ايش صاير، بس مو تفجر واحد فيهم. ما اقدر اطلع فوق، ما اقدر اطلع فوق. ليش؟ هو كسر الظاهر المكان. اوه، احتاج اكل. عندك ال lever ولا ما عندك؟ لا والله ما عندي ال lever. ابراهيم كم واحد وراك؟ اي اشوفهم، ليش؟ تفجر يا اخي. okay، creeper. كفو. فجر spawner. هوه. Okay، هنا creeper ثاني. والله بطلع، مالي دخل، فجر creeper، كفو. فجر creeper. لا يا حيوان، خليه يطلع يا حقير، خليه يطلع. انقلع. هوه. اخذت اللي فوق؟ ما ادري، بس ما اخذت شيء. لا لا، انت راح اطلع، حاول تاخذه. وشو اصلا اللي فوق؟ ما ادري. قلت لك lever. والله يلا افتح الباب، انا جاهز، انا قاعد ادور عليهم. افتح افتح، جالس اطوف، جالس اطوف. اح اح. ما عندي طاقه. انفتح الباب اصلا، رجع، خليني امشي بسرعه. هو طلعت ابراهيم، امسك، طلعت ابراهيم، ابراهيم طلعت، ابراهيم انا طلعت. لا لا، خلي عبي، خلي. لا لا، بيحرقني بيحرقني الحيوان. هو انقلع. عندك creeper ات يدوروني. هو. انفجر creeper، وجع وجع. اوه، فجأة اربع creeper ات الظاهر. ما عليه ما عليه ما عليه، قريب قريب قريب، خلاص. والله ما اتوقع انه في والله أغراض هنا. اتوقع يمكن 20 سهم اللي جا فيني ترى. عادل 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 عادل، ايش الطريق هنا؟ في snow هنا. اي، وراك زومبي، وراك زومبي يتبه. ما عندي ولا شيء ترى. طقيت طقيته. شوف شغلك معاه. يا اخي ايش هالحيوان ذا؟ عندك سيف؟ يمكن عندك اموت. سيف؟ انا اصبر، يمكن اموت. ما انا لو يطقني اي شيء بموت ترى. طيب يمكن في شيء مفيد هنا في الفران ذي. اوه جو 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 جوني جوني. المشكلة هالحيوان انا ما عندي ولا شيء، ما عندي ولا شيء انا ترى، ما عندي شيء ادافع عن نفسي. اي خليك، مين اللي جو؟ ال creepers؟ ولا كل الشباب؟ ترى مسوي spiky. الحيوان، يا الله، لا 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 لا. لا لا تموت، لا تموت. لا يطلق علي ذا، اذا طلق علي خلاص رحت فيه انا. اوه انا بذبحك. creeper. يا الله يا عادل. اخذت، اتوقع اني اخذت اغراضك، اتوقع. ما عليه، ما منزل الاغراض اللي عندي الحين. يا ليت، كل شوي قاعد يعلق عندي هذا الظاهر. يبغى لي اسكر الطريق انا من هنا يا والله قاعد بموت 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 بموت. مرة ثانية؟ ما ظنيت اني بقدر اعدي، عندي قلب واحد. ما عندك، انا اذبحهم من هنا، اصبر. بحاول اسكر الباب عليهم، استنى. اوه spider spider spider، يذبحني يذبحني الكلب، يذبحني الكلب. القهر انه ما عندي حتى شيء ادافع فيه عن نفسي، قاعد اطقه بجحه. ذبحني. من جدك؟ والله قاعد اطقه بجحه. يا الله، ابعد عني يا حيوان انت وياه. تدري انا عندي سيف الظاهر فوق. الظاهر اني حاط هنا سيف. يا الله. اي والله في سيف. في سروال بعد. كفو، فجرهم ال creeper لي. طيب انا سكرت الباب عليهم، سكرت الباب عليهم. ابراهيم، وينك انت؟ مت فوق مرة ثانية؟ اي مت، وش؟ لا، انا سكرت الباب، انت وين رحت طيب؟ اي باب؟ انت وينك الحين، وينك؟ في الجهة الثانية. اي جهة ثانية؟ اوه انت جاي، طيب. يبغى لي افتح لك الباب كذا، ما يصلح. افتح لي الباب بسرعة. ما اقدر، استنى شوي. بسرعة. يلا الحين تقدر. تجي. فجر. اتوقع انك تقدر. اح يا ساتر ابراهيم، ما اتوقع انك بتعيش ترى. طلعت فوق، طلعت فوق. تعال بسرعة بسرعة، تعال. تعال، شو السالفة هنا؟ شو نسوي؟ ما ادري والله. تعال هنا زو. خلاص سكرنا المكان، ما يقدرون يدخلون. سكرت المكان؟ أي. طيب هنا في اخوة فوق قاعدين. ما اعرف سالفتهم، اتوقع هذول اهلنا يمكن، ما ادري. ما ادري ايش السالفة، يمكن لازم نرمي شيء هنا. شوف، لا لا لا، لا. اسمع اسمع اسمع. لازم نروح الجهة الثانية، فاكيد بنطلع من عندهم. طب تعال تعال تعال، امسك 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 امسك. عطني. هذه اغراضك. عندك دروع؟ هذه دروعك. okay. هل لازم نرمي شيء ولا ايش السالفة؟ لا شوف شوف، اي لحظة لحظة لحظة. الا شفت؟ مو انا ثاني بقول لك في دام انه امشي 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 امشي. snow. اي انا قلت لك دام ان السالفة فيها snow خلاص. هذول اهلنا، تعال الظاهر هذول اهلنا. يلا كل واحد ياخذ ال cart. حاطين داخل صندوق. اي انا بركبهم في العربية، اصبر. تعال، هذا الظاهر هذه امنا وابونا، امشي. تعال يبا، تعال. راح مكة يبا، ود الام، ود الام للعربية. سويت انا؟ اوه ايش هذا؟ امش. ابغى وين؟ شوف الحيوان، امش. ابراهيم ود واحد وانا واحد، فيك انت؟ روح شوف شغلك انت. خلاص ركبت واحد. خاطفين. الظاهر اني ركبت واحد عربية. دفع الثاني، سكرته بالغلط. خلاص وديت واحد، ودينا واحد. حطيت العربة الثانية. دفة دفة. يستهبل ذا. برفسه الحين. لا لا ترى لازم الرف وال شو اسمه ذا في سكر الطريق انا عليك. بر الوالدين، يلا امشي. ما عديت. يعلق. اوه. اخ. وقف عندي. ها. طيب. لحظة لحظة لحظة. ابراهيم ناظر ناظر ايش صار. لحظة لحظة واحدة بس، لحظة عادل عندي وقف التسجيل. انك استمتعت. اخ الله والله اشياء كثيرة هنا حلوة. ها يلا وينك؟ ترى خلصنا ال map. لحظة واحدة بس. عاد ابراهيم. استمتع في المدينة. اوه احنا اوه rainbow، double rainbow. خلاص يعني. اي وينك انت؟ ما ادري عنه، وقف التسجيل الظاهر، مدري رجع التسجيل. الحين بيبين اذا وقف ولا لا. ان شاء الله انه قاعد يسجل. لا والله الظاهر ما قاعد يسجل. طب تعال. لحظة واحدة. okay رجع يسجل. الله اللي هنا شقح. زين هذا هم هنا وصلوا اهلنا. سي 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 واقفين ابراهيم فوق بعض. اي لاحظت هالشيء، ايش يبون قاعدين كذا؟ ما ادري. استنى لا إيه يقول لك هنا اتمنى انك استمتعت. اي والله استمتعنا صراحة. استمتعنا يوتيوب ايوب. بس السيدي سالفته ادعمني للمزيد، والله ما ادري والله. بعدين يقول لك هنا open، نضغط هذا جاهز نضغط. شوف ايوه the end. تعال تعال ابراهيم، تعال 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 تعال. وين رايح؟ وين رايح؟ هنا. الله اجلس اجلس جنبي. الله استمتع. الله العاب. ايه وناسه وناسه وناسه. والله والله شكل المدينة رهيبة. شغل مرتب صراحة والله. ولا تنسى هذا كله creative، هذا اللي انا مرة عجبني في الموضوع. هو اهم شيء انه ما متنا ولا مرة احنا. اي والله ما شاء الله ما متنا ولا مرة. اجل يعني تعال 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 ابراهيم. وشو؟ تعال تعال هنا تعال هنا تعال هنا. في chest. تعال كل المكان كل مكان فيه chest. تعال هنا. جايك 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 يا عادل. جاينك جاينك. خذ خذ افتح ال chest اللي هنا على اليسار. في بيض. لا لا خذ خذ ال carrot. ايه شوف يلا اطلع زيي. طيب شلون؟ خلاص بس طلع ال carrot خله يمشي. الغبي. لا يمشي مشي انت كانك قاعد تلف يمين يسار. ما يرضى. واذا ضغطت right click يسرع. خلاص ما ابغى، شكرا يا mister Piggy. في الغبي ذا مشمع. put the boat. طيب okay. والله صراحة انا اشكر ايوب على ال map، بصراحة جدا جميل. قصير لكن جميل والله. خليه يمشي ذا الغبي. طيب مين اللي فاز يا ابراهيم؟ توقع انا ولا انت؟ لان انا عندي nether stars مرة كثير، فمين اللي تتوقع فاز؟ انا طبعا. لا انا عندي واجد بس ما تشوفهم. اي طيب هنا هذول اهلنا. chest اهلنا نذبحهم يعني ولا شلون؟ يذبحون اهلهم الناس؟ ابراهيم جزيرة الرومانسية هنا تعال. وين جزيرة الرومانسية ذي؟ هنا جزيرة الرومانسية تعال. عند ال rainbow. جزيرة الرومانسية هنا. اللي على اليسار. شوف هذه اللي انا رايح لها الحين. اي اشوفك اشوفك. هذه جزيرة الرومانسية قدام ال rainbow الحركات. انا استغرب ان ال rainbow طالع بالليل عرفت ولا عادي لا تدقق. عادي عادي عادي. اخ هنا. لا صراحة شيء جدا جميل والله. هنيك ايوب. يعطيك العافية ايوب. ويعطيكم العافية اللي شافوا المقطع او المقاطع ما ادري عاد. وانقذنا اهلنا بدون ما نذبح احد. بالضبط بدون ما نموت، بدون ما نموت صح. بدون ما نموت ولا مرة. انجاز تاريخي او الاول على مستوى العالم. ف نعم اشكركم صراحة على هنا في شيء ترى رهيب مرة. وشو؟ يقول لك المدري وشو في اشياء كذا مكتوب. المشروبات حار وبارد. هذا بار يا غبي. اسف اجل اطلع برا اطلع. هيا هيا يشيلونك. اخ المهم يعطيكم الف عافية ما تقصرون. ان شاء الله اشوفكم في مابات جديدة ان شاء الله. استمتعنا في ال map. يعطيك العافية ايوب يعطيك العافية ابراهيم. لحظة، مع السلامة عليكم. مع السلامة عليكم. ها ها ها.